مساء الخير. بونسوار بونسوار تو الموند. بونسوار الناس الزوينين والظريفين. مساء الخير عليكم. بونسوار تو الموند. تو الموند اتون لو لايف. ما كنتش عواده نديرو باسكو داكشي اللي بغيت نقولو راه قلتو. كوزان واو ولد خالتي. شتي انت هما ولد خالتي ما والو. دابا راه ولد خالتي داخل كيتفرج. ولد خالتي ما درتي حتى وزمني ما خديتينيش. انت فين اون فا كري لو بوز انا وياك. تجوج بيا ونفقصو تا فام. والله الا بصح مون كوزان راه داخل كيتفرج في لو لايف. حلومي الغزاله الفنه. اقسم بالله العلي العظيم بلا ما نقول سميتك باش ما نفرشكش، ولكن ولد خالتي تقدر الا كنتي باغي تخدم كثر او كنتي باغي تبيع كثر في المشروع ديالك، او اذا كنتي محتاج شويه ديال الحركه ديال البيزنس، مرحبا كنقترح عليك اجي تجوج بيا ونديروا انا وياك قصه حب. انا كنا كنت حاب وملي كنا ادوليسون خاص باغي انت عزيز عليا كولد خالتي كولد خالتي. انا كنظن باننا نقدروا ندوزوا للمرحله الاخرى في العلاقه ديالنا ونستغلوا الفرصه ونفقسوا مراتك. لا اليوم نهاري ولا نهار شي حد اخر. حيتاش صراحه شحال وانا صابره، وهاد المواضيع اللي فيهم الحقره بحال هكا وفيهم التعذب بحال هكا كيبقى فيا الحال وكنسكت. واش انا عمري جبت شي حد على فمي بحال هكا في لي ريزو سوسيو؟ ربي لما قولوا لي عمري جبت شي حد درت به لايف ولا درت دي ستوريز على شي حد. قولوا لي جاوبوني واش عمري انايا هدرت بسيت مانيير لا على شي حد من نهار بديت لي ريزو سوسيو؟ جامي. ولكن اليوم زعما سيتي ترو. اليوم سيتي ترو والله العظيم. ما نعست البارح مزيان. واخا تكون صاحبتي، واخا تكون اختي، واخا نكون ما كنعرفهاش، كان غادي يضرني لا سيتوياسيون كوم اون فام نورمال. او لهاد الدرجه. هلا حبيبه توحشتك بزاف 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 وتوحشت راجلك بزاف بزاف. كريم ماما كوبي غرو بيزو على اسحاق. زعما انا عرفتك انت يا كريم، فهمتي؟ دونك سكو جو فولي دير اليوم نهارك طلعتي في الطوندونس. انا ما درتهاش باش نطلع في الطوندونس. نتوما عارفيني باش نطلع في الطوندونس ساهل جدا جدا. احسن مايو دو بيس ولا شي شطيحه هي هذيك ان بو سيكسي وانا طلعت طوندونس. ولكن سوني با كوم سا كلي شوز سو باس. وعمري ما طلعت طوندونس بنيه انني نطلع طوندونس. ولكن الموضوع كيحرق في القلب، الموضوع كيضر. بغيت نقول لكم واحد الجمله عافاكم تصنتوا ليا مزيان وحطوها في ودنيكم. الرجال اللي داخلين كتفرجوا سمعوا. كاينه واحد الفئه صغيره ديال الرجال محسوبين على رؤوس الاصابع. ملي كيوقع شي خصام بينه وبين المراه، سمعوا لي مزيان، ملي كيوقع شي خصام بينه وبين جينيرالمون تو انكوراج لي فام على دو لافو كار لا في نو تورن با autour de l'homme, mais tu as fait passer ça là pour une victime. Ce n'est pas une victime, elle a choisi. Là, avant, elle n'est pas victime, elle a choisi un mec de ولكن دابا elle est victime parce qu'elle n'a pas choisi à ce qu'il la blesse sur les réseaux sociaux. وديت قاعدين معايا بنت خالتي. Elle a choisi un jour d'épouser un mec اللي ما يستاهلهاش، اوكي. ولكن ce qu'elle est en train de subir aujourd'hui comme manque de respect, elle est victime. اللي فيكتيم بواحد التعامل ما زوينش. كنت كنقول لكم مرابط وي سمعوا ليا واحد الفئه قليله د الرجال لي بون بير اللي عندهم القلب على ولادهم، حيت راجل خاص يكونوا فيه بزاف ديال الحوايج. هذاك اللي كيقول لك انا كنصرف على ولادي، انا ما كنهضرش على السيد، انا ما عارفاش فينونسيرمون كومون سا سباس وما فراسي ما يتعاود. ولكن كاين واحد النوع ريم حبيبه، كاين واحد النوع اللي كيقول لك انا ولادي ما خاصهم والو. الدراري البوكيمونات فين هو الحضور وفين هي لا بريزونس وفين هو لامور وفين هي لافيكسيون. كيسالي معاك كيسحب له حكا حيت كيصرف على ولادو ولا كيعطيه اون بون بونسيون اليمونتير صافي دار اللي عليه. نو ما درتي التوزه، اسمح لي درتي سكيفو. راه لا باز لو بي ابا خاصك تصرف على طون اونفون كوم بون il se doit كوم بون il faut. ولكن فين هو الحضور، فين هو
لافيكسيون، فين هي طون اونفون كتشوفو كل نهار الصويعره صاحبتي الحبيبه الغزاله، فين هو هادشي؟ دونك بغيت نرجع نقول لكم واحد الفئه قليله د الرجال اللي كيبغيو وليداتهم طرف منهم وكبدا ديالهم فريمون. سمعتهم كيقولوا، سمعوا كيقول لك انا ملي كنتخاصم مع المراه ما كنبغيش نفقسها حيت انا غنمشي للخدمه وغتبرد لي الحر في ولادي. شوفوا الرجال، شوفوا لي بير، لي بون بير. لي بون بير كيف دايرين؟ قال لك اش كطاقيوهم؟ اون سون فوت سي جون لا، داكشي راه كلشي هذا هو موضوع الساعه، ما طاقيوهم. الرجال لي بون بير كيكون مجوج، ماشي غير مطلق، مجوج وما كيبغيش، كيقول انا ما يمكنش ليا نبقى مخاصم بزاف مع المراه حيت انا غنمشي للخدمه وغنبقى مخاصم معاه وغتبرد لي الحر في وليداتي. شوفوا الحب. وانت tu étales ta vie amoureuse وانت فريشمون ديفورسي. راه دويت انا وياه سور انستغرام بلي ميساج، قالك بقى فيه الحال اللي درت هادشي فريمون فريمون. قال لك كنت كنتصنت لك، زعما كنت كنتصنت لك، والله الا كنت كنتصنت لك وبقى فيا الحال نيجاتيفمون، بقى فيا الحال tu m'as choqué négativement بحال هكا. بس با لابين ديتاي لي ديتاي. المهم بلا ما نقول لكم il a osé me dire وحتى انت tu étales ta vie privée. قلت لها عمركم شفتوا بناتي اكوا غوسومبل؟ عمركم شفتوني حاطه شي تصويره مع شي صديق، مع مون اكس ماري، مع شي حب من الاحبه اللي دوزت مع نلقى انا وياهم؟ ما نسيتكش مازال ما جاوبتنيش. ما نسيتكش صديقي اللي صيفط لي واتساب. quand tu étales ta vie privée comme ça en manquant de respect à ton ex-femme اللي حتى هي في les réseaux sociaux, je ne comprends pas. Tu demandes les femmes de se marier après le divorce pour oublier. Maintenant quand l'homme a fait la même chose tu n'es pas d'accord. انت مكلخ وما فاهمش الهضره فين غاده. Mais bien sûr, chacun a le droit de refaire sa vie. ولكن هما كانوا ان كوبل في لي ريزو سوسيو، علاش كيطالي سا في بريفي دسيت مانيير لا؟ داك سميتها قله الادب، هذيك سميتها قله العفه. حبيتي تزوجتي دمرك بالخاتم وداكشي اوكي، ولكن التعانيق ليش مي بيان سور شاكان غوفي صافي. بعد حتى تكونوا اكيليبري باش تعاودوا حياتكم. بنادم يلاه مطلق مع الدوره باش جاي باش داير ثاني على عقد الزواج وطاح في الدريه مسكينه مشتته ايموسيونيلمون فراجيل نتزوجوا. واو. وهي البونس انها ضربت لافير. انا جو سوي شوكي، انا مصدومه. انا هاد البنت هادي قال لي عاوتاني قال لي شي حاجه على الرسول عليه الصلاه والسلام، شي حديث، ومن بعد مني جاوبته عرفتي بعدا ما غير كيخربق في لي ميساج اللي بيني وبينه. عرفتي ني كو ني تيت، كون ما كانش انتردي بار لا لو كون سمعتكم، مي سي انتردي بار لا لو. قال لي انا ما بغيتنيش نهضر على الرسول. اوكي، قال الله تعالى واليتيمه فلا تقهر. وانتي قهرتي ديك اليتيمه اليوم، قهرتيها وبكيتيها. هاي اولا الدريه ماجور ماشي دريه صغيره ما عارفاش ما عارفاش ساسها وراسها. سي لا 26 ans. وهي بصراحه خاصها تبكي باسكو لا في ان شوا توتالمون ايروني. قال لي خالتي، هو ملي قال لي خالتي يلاه توفات وانا كنت باغي نخرجها من القوقعه اللي هي فهداك درت لها العيد ميلاد، راه ما تقدريش تخيلي راه كانت كتبكي شاك 5 مينوت. با وي سي نورمال، elle vient de perdre sa mère. وي راه بنت خالته. وي قال لي انا ملي كان كيقول خالتي على امها الله يرحمها كان كيسحب ليا زعما خالتي الصواب ديال الادب ديال صابر الماغ. مي جي كومبري بار لا سويت كو بنت خالته بور دو فري. قال لي بكيتيهم، بعد قال لي حسبي الله ونعم الوكيل. فيك انت ولد عمي على ما درتي في اللي قبل.
ومازال ما عنديش لي ديتاي دو فوتر ديفورس ومازال غنعرفهم. لا فامي تري كلاسا ليكس فام والله الا طلعت انا كنت انا او لا لا او لا لا كنت انا كيطيحوا في بنت لي غير يتيمه سون اكس فام لا بوغ لو بيبي وبنت لك بقات فيك غير مرتك الجديده مسكينه يتيمه، وديك ليكس فام اللي جوجت بيك بوندون 6 ما عرفت شحال هما مجوجين واد معاها وليد ما عقلتيش فراسكم كون هي اللي سبقات في الزواج وكانت كتايطالي الحياه السعيده ديالها. او لا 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 اولا كان غيقلع على الدري يحيد لها باش غيدمر يحيد لها الولد. هادو الرجال هادو الرجال، هادشي ديالنا حنا في المغرب، هذا الموديل اللي عندنا سعيد ومغيرضاش وغيدير فيها انسان. دابا البنت السيده ما قالت والو، حنا ضربتنا النفس عليها، حنا لي انفلونسوز بقى فينا الحال و تروفي كو سيتي ان مونك دو ريسبي. ودابا الا ولدك عزيز عليك بصح نيت الدري راه مع الدوره غادي يكبر، غادي يهز يوتيوب، غيهز التليفون، غيبان ليه غيلقى هادشي. كتماعش انت وبنت خالتك وانت الا مطلق مو et je suis certaine بانك tu n'es pas du tout présent، حيت شكون كنتي بريزون ما كانش غادي يبقى عندك الوقت باش تايطالي لنا الحب الجديد. وكذب عليا باسكو ملي قلت ليه زعما ملي قلت ليه كومون تو اوز بوستي دي فيديو بحال هكا، قال لي هو عندي في الاوديو، قال لي هذوك لي فيديو درناهم قبل ما تتوفى ماماها، والبنت في الفيديو راه حاطه الكادو ديال عيد الميلاد ديال السيمانه اللي فاتت القافز. وانا كان كيسحب ليا دكتورون يلاه كيقرا، ملي قلت ليه دابا انت انجينيور وكوتش ودكتورون، هو يبقى فيقول لي انا لا ماشي دكتورون جي مون دكتوراه. فرحان محشمتي ما راغيتي بقات في الدبلومات وفي الدكتوراه. والانسانيه فين هي؟ فين خليتها الانسانيه؟ لو ريسبي انفير طون انفون اي طون اكس فام، الريسبي انفير داك الميثاق الغليظ وانت متدين. وبعد انت داير فيها متدينه باش كتايطالي مراتك بداك الاسلوب كتعنق فيها داك بيت نعاس. فين هو الدين؟ نتوما كتستعملوا الدين والحديث النبوي والسني والايات القرانيه ملي كتسلككم. نبيله حسنتي الحب سطيتيني بالضحك قبيله، فاش كتسلككم وفي المعقول فين هو الدين؟ انا هادشي اللي كيسطيني، الصلاه والدين وزعما الوقار وبنادم قاري. سيدي انت خدام على لو كونتوني ديالك اوطون كو بروف، اوطون كدير توجيه للتلاميذ وصوفيتي الدراري وما كانوش كيفهموا سيغتين ماتيغ وعاونتيهم انهم يفهموا لي ماتيغ. اوكي باش مدخل طافي بريفي دونك باش تطلع باش كتقلب على اون سيغتين نوتوريتي. هو يقول لي في ان دي ميساج، قال لي انا ما محتاجش لهذا الشيء، انا وارث وعندي الفلاحه ديالي وعندي لي زافير ديالي، جي با بوزوان دو سا. ومنين انت نا با بوزوان دو سا علاش كتستعمل لي فام في لي ريزو سوسيو؟ عمرنا شفنا مرت سوينغا كي دايره ولا واش مجوج ولا خاطب، عمرنا شفنا مرت امين راغب الدكاتره اللي كنتبعو سوغ انستغرام الناس كيتبعوهم 1 مليون دو فولوور، واش عمرنا شفنا عيالاتهم ولا هضروا لنا على صحاباتهم ولا خطيباتهم؟ بوركو تو في سا؟ انا راقصه وفاسقه وديك الهضره كامله وعاهره وداكشي تصف كامل. انا عمري ما حطيت وليداتي ولا حطيت تصويره ديال مونيكس ولا انا نهضر على راسي ونعاود على راسي ونضحك على راسي ونجمع على راسي معاكم هانيه. mais je ne vais pas utiliser l'image de mes enfants ou mon ex-mari ou d'un de mes copains, de mes amis avec qui j'ai eu des relations amicales ou autres sur les réseaux sociaux. بلحيتك وبكلامك قال الله قال الرسول وكتاكسبوزي الدريه. انهم خاصو يكون بروتيكتور. كل كنتي بصح نيت ما محتاجش لهادشي كيف كتقول وارث وعندك لي زافير تو بروتيج تا فام، كتحب بروتيجيها. يعني انت ما عارفش لي ريزو سوسيو اش فيهم؟ ياك لي ريزو سوسيو جامعين غير المصائب الكحله ولي مالاد مونطو. ها نتوما دخلتو دخله البنت هي اكتشفت اليوم شنو هما لي ريزو سوسيو.
اللي كيحب غتقول لها شوفي حبيبه نتفاهم انا وياك، انا راجل انا اش كنت كنتظر دوزتي ليكسبيريونس ديالك في لي ريزو سوسيو مع تا فام مع طون اكس فام، جات العروسه الجديده وانت عندك العاقه والميمي موجود وعندك ان كونتوني او طون كو كوتش كو بروف تو اد لي زيليف، اش دخل مراتك تا نوفيل في انتيم في هاد الشيء الا ما كنتيش باغيش تستعمل هادشي بو افوار بلوس دو فيو اي بلوس دابوني. عطيني لا لوجيك اولد عمي، عطيني لا لوجيك بنت خالتي، عطيني لا لوجيك بنت خالتي الزوينه، قولي لي مني هو il n'a pas besoin de ça، علاش ماكسبوزيك؟ فين هو لا بروتيكسيون من هذا العالم اللي حنا كنهضروا عليه دابا، اللي هو العالم ديال لي ريزو سوسيو. من اصعب ما يكون لي ريزو سوسيو فرتكوا الشموله ديال الناس، لي ريزو سوسيو انتحروا فيهم الناس، لي ريزو سوسيو داروا مشاكل كبيره في الفوايي دو بوكو دو بيرسون، وانت في لي ريزو سوسيو وعارف هادشي ديجا زلقا ما فيها ما يطلبق ديك لا بيريود ملي قلتي كو تو نيمي با تا فام فريمون ديك الهضره وكلشي تعاطف وما عجبناش الحال وجي غيان دي، ودابا عارف مالغري تو سا كو لي ريزو سوسيو ايت ان غوفر فيه بوكو دو شوز اللي لو كان كتحب tu vas protéger ta femme من les réseaux sociaux. Maya li mon commentaire. اش قلتي؟ Sa femme est déjà à plus de 50 000. Tu as raison, je pense. Non, non, شوف أنا j'aime pas الكذوب. جو نيم با الكذوب. الكذبه الاولى اللي قلت لكم قال لي هذوك لي فيديو اللي خرجوا راه كانوا داروا قبل ما توفى الوالده ديالها، والفيديو فيه الكولي كارتي اللي خديتيه ب 50,000 اورو. عرفتو صافي فريمون مال بور البنيته والله العظيم. هادشي حشومه، الرجال بعقلهم، الرجال ثابتين ما كيديروش هادشي، ما كيستغلوش اون سيتوياسيون كيف ما بغات تكون. ما كيستغلوش اون سيتوياسيون كيف ما بغات تكون باش يطلعوا وباش يبانوا في لي ريزو سوسيو. حشومه والله حتى حشومه. صافي تقاداولك. Maya, il faut dire qu'il avait fait la même chose avec la première. انا ما كنتبع، انا جو نكوني با هبه حبيبه، انا جو ما كنعرفش حياه هذا السيد اش فيها افون، باسكو هاد الناس هادو الناس نو مانتيريسي با اوطون كانفلونسور، عمري ما تبعتهم. كنت كنطيح في لي فيديو ديالهم في الاكسبلورر بحال كي كنشوف دي شوز دو طون ا اوتر، داكور. ولكن اش قالت دكتور سميتو؟ تخيلوا معايا دابا هاد البنت قال لي حسبي الله ونعم الوكيل، ودابا كتظن بانك زعما تخلعت نريد عافيه. تنوض الرجال بروتيج لوغ فام. الا نعاود نقول لك عندك البومبوليو كيف كتقول بروتيج تا فام، واش الدريه اي طون دوي؟ اسكو فو بونسي كو سو سون دي فيديو اللي كيتحطوا في لا بيريود دو دوي؟ واش هادوك لي فيديو ديال جوج الناس يلا عندهم الموت في عائلتهم غادي يقسم الله روب او وما عندكمش مشكل عادي؟ حتى حد من فاميلتكم قال لكم حبسوا راه كتخربقوا، لا الدريه ولا انت، حتى حد ما جا قال لك هذاك الشيء اللي كدير فيه راه ما كيدارش. نقولها لك حنا بنات البلاد، حنا بلاد البلاد كنقول لك بان هادشي اللي درتي راه ما كيدارش، ماشي من شي من الرجال انك تستغل هاد لا بيريود وطيح بام ولدك. الرجال كي pour ton enfant ne fais pas ce que tu as fait. ما كاينش خاصك دير هادشي اللي درتي. الوغ نبيله انت تتكملي داكشي اللي تبدا معايا عندك تنساي لايف مع ديال داكور البنات. وباين داكشي باش كتقليو السم. حشومه حشومه حشومه. Pourquoi vous la provoquez? Pourquoi vous provoquez toutes les femmes du Maroc؟ وثقوا بيا غيكون عاجبو الحال.
Ce genre de personne est un manipulateur, est un calculateur عارف راسو اش كيدير ودابا غيكون كيتلدد طالعوا له غازم ديال كنهضروا عليه معليش ولكن اخويا كنهضروا عليك بالخيب. المغرب كله اي كونتر تو. كنتي استاذ كدير التوجيه غادي في الطريق ديالك انت بالك يمكن التوجيه مابقاش خدام مزيان ما كايناش عليه البلباله والهيلاله رانخشي وانت داير ان كونت انا باسكو جو با ابوني ا لوي داير ان كونت بروفيسيونيل اش خشى مرتك فيه اش خشى الحرمات ديالك في ان كونت بروفيسيونيل دونك وي تو ا بوزوان تحس بليكو ديالك طالع مزيان باسكو تو ما بوزوان حيتاش كينقص كيلكو باغ. Je suis vraiment déçue. قالك هو انا جلي ديسو بقى فيه الحال. il est choqué قال لي je suis vraiment choquée négativement وانا كنقول ليه لا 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 خويا علاش شوكيتي فيا وانا بقى فيه الحال علاش اخويا بساله وقلت لا كونسيديراسيون تجوجوا بالعيالات وديروا معاهم الدراري وتشاركوا معاهم الملح والطعام ومع الدوره مع الزبنفن مكاتبين وكي غتكتبوا داك الكتاب كي غتسنيو على واحد الورقه فيها الطلاق راه شوفي شوفي كيقول لي ما العقبه باليه جاي مكركب وهي ديالك اختي بكيتي بصح نيتي الا بكيتي اليوم بكي يا حبيبي على ايامك وبكي على الزربه وبكي على قله الختوريه اللي للاسف ما فهمتي والو. وقلتها ليه قلت ليه انا كون هاد الظريفه اللي انت معاها اليوم كون غتشاورات معايا نقول لها ترياتي السر بلاش زعما شنو زعما ما وتنتي اوطون كو فام ما راعيتيش الاخرى. انا عندي دريه صاحبتي ما بغاتش دير العرس حيتاش ما بغاتش تجرح الوليدات ديال ليكس فام راجله. قالت انا ما بغيتش زعما من سي با لا بين دو بليسي لا فام وهادو راه مطلقين مده وما بغاتش تجرحها بلا ما نعاود لكم على اللي كيديروا العرس وكيطلعوا الدراري في العماريه بلا خبار. المهم هذا موضوع اخر ما كنبغيش نجبد الصداع والمشاكل ولكن ماشي مشكل. عندكم اون ايدي شحال ما قالتش لينا شحال كيعطي للدري في لا بونسيون اليمونتير شحال من مره كيجي كيشوفو في السيمانه. الولد الاولاني فين كاين جو بونس كاين في سالو جاز زيزو جو بونس الي اون فرانس ياك انت معقده من الزواج واي وحده تزوجت كتحس بها. يا اختي عندك الحق اختي الصراحه انا مريض ومسمومه فيما كنشوف شي وحده ثانيه على داك الكتاب ديال العدول يا اختي تفقس وكنمرض. نعطيكم الدليل كان الجواجات بحال هكا فرحانين دابا عند راسكم ضاربين لافير داك الزواج شي حاجه في هذا الوقت. الله يعطيكم هادشي كيعرف ليه يوسف وزير ما كنعرفش انا نتعاطى بالدعاوي. باقي شي حد كيفرح اليوم لداك النهار الزين ديال التكاتيب. انا ملي كنمشي كنشطح في العراس والله العظيم الا اول حاجه كتجيني الخلعه ملي كنشوف داك الكتاب والعدول ناري انا او فون دو مو دايره ناري كنبقى ندير بحال هكا او فون دو مو كنبقى ناري نتوما العراس اللي غتكاتبي كتعرفيه مزيان الا شحال انت كتعرفيه 3 موا ناري. ودابا هادي خلات نبيله صنبيله راه حاضره للعرس ديال الثانيه ومغمسه في الدغميره ديال الدجاج. الله يعين الا كان غير بحال هاد الجواجات هادو غا بالصحه. طايحين الدل وفرحانين. يوسف السهلي ظرافات صحيبي الغزال علاش نتوما دي فام ودابا ها نتوما راه معنا الدراري. يوسف السهلي تقدر تعطينا الراي ديالك في هذا الموضوع كراجل يعني انت راجل كومون تو فوا هادشي اللي واقع اليوم
كومون تو فوا هاد لا سيتوياسيون؟ سي تو فو قول لي اوكي نطلعك معايا لايف وعطينا الراي ديالك، ولكن بكل صراحه بكل صراحه. كاسكو تو ان بونس؟ راه اللي عنده اختو عزيزه عليه، واللي عنده مرتو عزيزه عليه، واللي عنده بنته عزيزه عليه، فوالا ما غيعجبوش هاد لا سيتوياسيون هادي، ما غيعجبوش هاد لا سيتوياسيون. نو نو نو. سيدي نجيب التليفون الاخر. هاد دو توت لي مانيير اي ميسيو تو حمزه، هاد الفضيحه اللي واقعه اليوم على هاد لو سوجي راه سي اون لوسون. جيسبر الا كان شي ذكر من الذكوره اللي كيتفرج ونايض غادي تجوج، تكيسوا على فوز اكس فام وتكيسوا على وليداتكم، حيت هادشي اللي كيبقى في لي ريزو سوسيو وليداتكم ان جور غادي يشوفوه. الا كتبغيو ولادكم بصح نيت، راعيو وليداتكم. اللي كيبغي ولادو كيف يعقل انك تهزأ وتطيح من قيمتهم سور لي ريزو سوسيو؟ Ah ah, c'est juste une leçon pour les femmes. C'est une leçon pour les femmes et c'est une leçon pour les hommes. والله العظيم إلى هاد لا نوفيل ماريي elle va souffrir، لأن الحاجة ملي كتوقع مرة وجوج مليون في المية غتوقع حتى مرة أخرى. ودابا معايا هي إلي فراجيل، غينوض غيقولها فيان فوا فيغ ان بيبي، غدير قنبولة حتى هي مع الدورة مع الضرب والقلبة. سافا ما تسباسي. Allez, encore un divorce, encore un autre avec une troisième femme. بقيتش باين وواضح. الا جا شي حد قال لكم شي هضره اخرى، اجي فين خطاها. الا جا شي حد قال لكم شي هضره اخرى، عرفوا راه بنادم باغي يكذب على راسو. الواقع هو هذا. كاينه واحد لا رياليتي اللي ما منهاش الهروب. شي واحد اش كتقول لي زيدي واحد الحاجه، ان ولدو دابا انا عارفه الوليد عنده ان بروبليم دو سونتي، عارفه. وتخيلوا هذا سي ان ديتاي كي تري تري امبورطون. تخيلوا ان الوليد عنده ان بروبليم دو سونتي، دونك بلا ما نهضروا على النفسيه ديال لا مامون كي غادي تكون، اكيد النفسيه غتكون واكله دقه. ما كايناش شي هنايا في انستغرام كيكون عندها وليد عنده ان بوتي سوسي ولا ان سوسي دو سونتي وما كتكونش الام مأثره، سورتو سان بيبي. ها، والنفسيه مأثره وما راعيتيش، والمراه حياتها تورن اوتور دو سون فيس وما راعيتيش. مايا علاش كتقولي عليها فراجيل؟ كون كانت فراجيل ما تشمش ما تشامش في لا بيريود اللي خاصنا نكون عندهم لو دوي. وياه وراه سي اون فراجيليتي اون الميم، الي فراجيل، الي مانيبولي لا بوفر مسكينه، الي مانيبولي باش تكون اون بيريود دو دوي وقدرات دير دي فيديو وتنشر لنا لو دوي ديالها. خاصها تكون مانيبولي. Appelle-moi quand tu peux. Alors, je me suis permis صيفطلك ce message je voulais te dire que vraiment بكيت اليوم à cause de داكشي اللي شفت على سارة مسكينة، surtout que je sais qu'elle a des problèmes à son petit. En plus هادي اللي خدا دابا راه حتى هي sa cousine حشومة vraiment. En tout cas depuis longtemps هو il la traite mal وهي ساكتة. Bon merci pour tout ce que tu partages avec nous. الله يحفظك بنياتك. Gros bisous ils ont raison. راه كان معاها بينا. OK. زيدي واحد الحاجة، أنا ولد مسكين صار لي واحد
فين هو لو بون بير؟ الوغ خاصها تعطي ولدو وهي تمشي نورمالمون خاصها دير لا كارت بارطاجي. الولد يولف من دابا على لا كارت بارطاجي، سيمانه عند باه سيمانه عند مو. هذا هو المعقول. لا لوجيك حتى هو يهز الحمل ويبات بالليل فايق ويمرض ليه ويدير ليه كريز ديال البكا مع 12 الليل مع 4 الصباح مع 6 الصباح وربي الكبدا عليه وتنمى واحد العلاقه بينهم اكسترا اوردينير. بغيف شي وحده تشرح لنا اش واقع. نتوما عاد باغيين تعرفوا اش واقع ما فراسكم ما يتعاود. اون توكا ربي كبير. ما يطلعي لينا شكون هي الشوله؟ سلام ما يا ناري شحال نتا ليزا ميرسي عبرتوا على وتماما. انا غير اللي كيسطيني في هذا الشيء هو كيف يعقل بنادم يهضر معايا بقال الله وقال الرسول عليه الصلاه والسلام وهو كيستغل مرتو كيبينها بدي سيتوياسيون تري سونسويل. ليه شنو المغزى؟ داكشي خليه لنا حنايا ليبر. كنضربو مايو دو بياس كنخدمو بالليل كنتصاحبو on est libre. Je fais partie des femmes libres. Je fais ce que je veux quand je veux avec qui je veux. الساعة اللي بغيت libre. حتى إلا شي نهار حطيت شي فيديو مع شي حب غنأسوميها باسكو جو سوي ليبر وبالفور يا الشيفور. وعمري ما درت هاد البسالة. يوسف فينا هو؟ يوسف كتب شي حاجة ما بنتيش ليا. كتب لي شي حاجة بغيت. تفضل يوسف كتب شي حاجة بليز. يوسف سيلي ويوسف أوزيلا اللي كان. أنا متفق على العالم ما فهمتش. قال الله قال الرسول. ton ex-femme était voilée. tu parles de Dieu et de principe ولكن tu étales دير لها نكمل لها داكشي ديال الافلام ياك بدي دير لها بحال هكا في لي فيديو بقى لك غير دير لها هكا هاد لو جيست هذا ديال داكشي ديال الافلام بحال هكا كنتي بريسك. عمري ما كنت كنتخيل شي نهار نقدر نهضر على شي حد دو سيت مانيير ولكن جاتك النوبه ولد عمتي جاتك النوبه. tu es parti très loin ما جمعتيش راسك جرحتيها في الانترفيو ديفون الملايين ديال الناس جرحتيها وجرحتينا معاها وما قلت والو ياك. ونفترضوا انك انت كنتي باسكو في الهضره ديالو بغى كيقول لي انت راه ما فراسك والو زعما على اساس تعدات عليك وتكرفصات عليك سولون الطريقه باش دويتي عليها سولون الطريقه باش قلتي غير خليني ساكت انت راه ما فراسك والو. انت راك راجل كتهضر على الدين اش وصلك حتى تلا بلايص كوم سا اون بوبليك؟ اش وصلك؟ علاش وانت قلتي ليا وارد وعندك لي زافير ديالك وكتقرر وما محتاجش؟ علاش؟ pourquoi blesser l'ancienne؟ pourquoi طيح بها بحال هكا devant tout le monde devant ولدها لان الوليد الى ان سيرفو الى دي زيو غادي يتفرج واحد النهار في هذا الشيء. Et pourquoi t'as pas parlé de فلان؟ اختي انا ما كنقدش على واحد اون سيغتين كاتيجوري دو جون. صافي هادشي اللي بغيتي تسمعي مزيان اختي فوالا من الاخر ما كنقدرش على لي جون دونجورو مزيان فو يا مي هاد السوجي راه غادي على طول الموند. هادشي اللي هضرت فيه اليوم راه على كلشي على الرجال كاملين اللي كيطلعوا في لي ريزو سوسيو ما كيراعيوش لعيالاتهم والموات وليداتهم. هادشي راه ما كيدارش. هادشي راه ماشي في الانسانيه. غنعاود نقول لكم تجي شي ام يلاه مطلقه تبوستي هادشي وغتشوفوا واش غادي ينوض عليها.
غادي تشوفوا الفضيحه اللي غتنوض. غيجيب لها لويسي جوستيس وغيحيد لها الولد، وغادي يكتب هذيك لا روكيت للقاضي، غيكتب بان الولد متضرر نفسيا لان الام ديالو عاودت حياتها. ديجا قانونيا تو في طريق كيقلعوا لك الدري. ناري على يا ربي يا ربي في هذه الحكومه الجديده يعاودوا النظر في هذا الشيء، لان خاص يتريط كا باغ كا. لا كارت بارطاجي ما يبقاش فيها النقاش. تزوجتي ولدتي اسوم ولد عمي جوسكا لا فان موات موات. وي وي